السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي للإخوان والأخوات المغاربة، اللهم صل وسلم على الحبيب رسول الله. الموضوع ديال الحلقة وهو الديربي ديال كأس إفريقيا للأمم اللي احتضناه المغرب. على ضوء هذا الاحتضان ديال المغرب، العالم الآخر اللي هو الجزائر، الفريق ديالو والمعسكر ديالو والصحافة لا في الجزائر، بالاخص في الجزائر وفي تونس وفي مصر، يعني هاجموا المغرب بقوة وهاجموا هذا الكان. وغريب في الامر انه تيدعيو ان الحكم ماشي هو هذاك. اللجنة اللي عزلت الفراقي، شكون غيلعب مع هذا الفصيل، شكون غيلعب مع هذا الفصيل. قال لك اسيدي قجع والكان لاعبين لعبهم في هاد الدورية هادي ودايره رشوة، والمغرب غيتقابل مع افراقي ساهلين وهما غيتقابلوا مع افراقي صعاب. وهاد الناس هادو يعني فاتوا الحد، واللي زاد الطين بالله هي منعوا ال public اللي تيتواجد في المغرب انه يستقبلوه micro-trottoir ويتفوه، يعني داكشي اللي كيشوف داكشي اللي كيحس. شافوا الجزائريين ما قدروش ينكروا داكشي اللي شافت عينهم واللي لمسوه بيدهم، لا من الكرم ولا من logistique ولا من الهوى المغرب معاملة المغرب. وهاد الامور كلها جاتهم bizarre. الاقوال ديال بني جاتهم bizarre كيفاش الجزائريين تيكرهوا المغاربة ومشاو للمغرب وتيشكروا المغرب. والسلام عليكم. وعليكم السلام. ان ينصركم الله فلا غالب لكم. اللهم صل وسلم على الحبيب رسول الله.